حبيباتي احبائي، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير على الف خير ان شاء الله، والامور على ما يرام. اليوم باذن الله فيديو على غير العاده، فعلا على غير العاده ولاول مره على القناه. انا فرحانه بزاف لواحد الدرجه ما تصوروهاش، وغادي تعرفوا السبب ديال الفرحه ديالي ان شاء الله. مهم عيطت الوالده، عيطت لها باش تجي تقاسم معايا هذه الفرحه، فجات مسكينه. ها هي قاعده، ولكن هذا المقطع راه عاودناه 3 ولا 4 المرات على قبل من امي. هذاك الليلو تاعك الليلو تاعك غادي نفرجكم البنات، تفرجوا. شوفي التغزاز تاع الشجره. شوف عندي قنيه اولا لابان ليلو، عينيه ماشي حمرينه مع الفلاش، عينيه كري. جات ماما، جا مسكين كيبوس ليها في رجليها. لا ماما والله حتى كيبوس لك في رجلك. مرضي الوالده هيدي عليا ولدي مرضي. ماما غير شمات ريحته وهي تغوت لي واحد الغوته وسط الفيديو. ما كانش عليا نمسح لهم داك المقطع لبنياتك، فاضطريت البنات نخرجوا لا تيراس، سديت عليه الباب تماما مسكين. شوفوا راه كياكل ليا في الزيتون، الاوراق تاع الزيتون شفتوا. ياك عاطيك دابا الثقه راه مهمه. خليت شوف حتى خنزيرات كيخنزر فيا بعيد. واحد دابا زعما بسببك خرج لا تيراس. بارك تما وليدي، راه بارك تما. المهم عيط الوالده جات، غادي تسلم عليكم. اول حاجه بعدا السلام عليكم ابنياتي، وكي دايرين وليداتكم وكتسولوا عليا. الله يسول فيكم ابنياتي الخير والرباح، ومبروك عواشركم، عايشوا راه قريبه، والله يرضي عليكم كاملين، يعطيكم ما تمنيتوا. امين يا رب العالمين. البنات كتسولوا على امكم من الحنينه في التعاليق، فانا كنوصل ليها السلام وكنوصل لها الرسائل ديالكم، لان السلام امانه كما كنقولوا. وطلبوا منا ماما اللايف. ماما هاد الايامات عندها واحد الدوسي ميديكال كدير فيه، فعندها بزاف لي رونديفو مع لي ميدسان، يعني مع الاطباء. ان شاء الله النهار اللي غادي يكون عندها ما كانش لي رونديفو، غادي تعلمني قبل ونعلمكم. اكيد غادي نعلمكم في المنتدى، لان حتى حنا توحشناكم وبغينا نقصروا وبغينا نضحكوا مع بعضياتنا باذن الله. الوالده علاش عيطت لك؟ والله بنيتي انا قلتي لي جا، انا جيت نجري ما عرفت علاش، باش تبليت والله الا جيت نضرب العريق في الميتو. جيت هكاك ما عرفتش علاش، قلت لك ما مريضه ما بغاتش تقول لي ياك ما. الحمد لله بنتك صحيحه في هذا النهار، سيرتو في هذا النهار الحمد لله صحيحه وفرحانه الوالده. بنات فرحينا، ما غاديش نطول عليكم اكثر من هكا، انا غنقول لكم علاش دابا انا فرحانه. ترارا الوالده، مبروك بنيتي، مبروك عليك. العقوبه لبنياتي كاملين ان شاء الله، الله يسهل على كل مؤمن. والله الا فرحت. عرفتي شنو امي؟ شنو واش كتقولي لي مبروك؟ راه عرفتو، راه شوفي فينا اش دايرين اليوتيوب ديالكم. اليوتيوب الوالده، هذا هو الدرع الفضي اللي طلبته من اليوتيوب. وصلنا عائله وصفات نونو وصلت ل 100,000 مشترك، الحمد لله. هذا الشيء بفضل الله وفضلكم خواتاتي، فبغيت نحلو معاكم. انا في هذه اللحظه قلت ضروري خصني نحلو معاكم وبالوجود ديالكم البنات. بسم الله. واو البنات، هذه تهنئه من عند اليوتيوب باننا وصلنا ل 100,000 مشترك، الحمد لله والشكر لله. الحمد لله بنتي. العقوبه لهذا البنات ان شاء الله 1,000,000 مشترك، ولهذا الالماسي باذن الله. لما لا، الطموح ماشي عيب في الحياه، اي واحد يبتدي من الصفر وربي غادي يعاونو اكيد الا كانت نيته زوينه وحسنه. المهم هادشي اللي جاني كما كتشوفوا. واو، واخيرا البنات، اخيرا ها هو. نقربوا لكم اكثر الكاميرا. وصفات نونو 100,000 سبسكرايب، 100,000 مشترك كما كتشوفوا. فن البنات، كنتمناه لجميع الزميلات ديالي وصديقاتي في اليوتيوب، الله يسر ليا وليكم وللجميع. لاي وحده كتطمح ولاي وحده كتقدم واحد المحتوى في قناتها نظيف وعندها ما تفيد، والله يسر للجميع يا ربي. هذا البنات بفضل الله
وبفضلكم سبحانه. فالمهم انا غادي نقول لكم كلمه. المهم البنات، هذا هو الدرع الفضي ديالنا كاملين، ماشي ديالي غير انا بوحدي. فرحانه به بزاف بزاف بزاف. سمحوا لي يعني الهضره اللي غادي نقول لكم انا مرتبكه وفرحانه في نفس الوقت، لانني عمرني ما لقيت شي كلمه بحال هكا. ولكن نتوما عارفيني بانني انا عفويه وتلقائيه، والهضره اللي غادي تخرج غادي نسجلها لكم بلا زواق بلا نفاق. هاد الدرع هذا كنهديه لكل اخت ساهمت في نجاح قناه وصفات نونو اللي هي قناتنا كاملين، كل وحده بسميتها من جميع انحاء العالم. البنات اللي معايا في الجروب، البنات اللي معايا في القناه، الناس اللي متبعيني كما قلت لكم من جميع انحاء العالم. كنشكر الام ديالي اللي دائما سانداني ودائما مدعماني ودائما في كتافي، الله يخليها ليا ويخلي لكم والديكم يا ربي. كنشكر الزوج ديالي كما كنقولوا جنود الخفاء، لان دائما هو في ظهري. اي بلاصه بعيده كنبغي نمشي نصور فيها الويكاند مسكين باش يرتاح، حيت هو كيخدم كاع الاسبوع وبعض المرات يخدم حتى الويكاند، والويكاند اللي ما كيخدمش فيها كنقول ليه ديني نصور، كيديني. كنبغي نقول ليه الله يخليك ليا راجلي، الله يخليك ليا تاج فوق راسي ويخلي لكم رجالكم. كنبغي نشكر كذلك الياس ولد ليندا اللي هو ولدي بمثابه ولدي، عرفتو عنده 6 شهور ما شاء الله، دابا راه طالع في 18 سنه. هو اللي ساعدني باش طلب لي هاد الدرع في الانترنت، لان انا والانترنت جوج الحوايج ما كنتفاهموش. ما عنديش بزاف مع الانترنت، يلاه تعلمت المونتاج، يلاه تعلمت. المهم كان كيفاش كنقولوا كنسلك راسي شويه. كذلك هذا شكر لكم كاملين لثقتكم اللي ثقتوا فيا. هاد الدرع هذا الفضي وسام على صدري. كنشكر اليوتيوب اللي عطاني فرصه باش نحل القناه ونتعرف على اخوات كيما نتوما اللي كنستافد منكم كيما كتستافدوا مني، اللي مدعميني ومشجعيني دائما. ويعني كيفاش غنقول لكم، يعني بفضل الله وبفضلكم باش تعلمت بزاف ديال الحوايج. لان كاي مبتدئه يلا باديه في اليوتيوب ما كتعرفش، فضروري خصك النصائح وخصك اللي يدعمك وخصك اللي يعاونك. كنبغي نهدي هاد الدرع كذلك هذا القناه نصائح خديجه خويختي. كنقول لها هي سميتها خديجه وانا كنقول لها خويختي. اول انسانه تعرفت عليها في اليوتيوب، الوجه اللي عرفتها بها البنات هذه عامين وشهرين، لان هذا الدرع هاد القناه امتى حليناها عامين وشهرين يلا توصلت بهذا الدرع هذا. الوجه اللي عرفتها به بقى به لحد الان. كنقول لها شكرا خديجه، ربي يخليك ليا وعقوبا ما نفرح بك ان شاء الله يا ربي. وهي بدورها عرفتني على مطبخ ام رؤيا بشرى اللي ساكنه في الاسبان. كنقول لك بشرى مبروك عليك بنتك نور، الحمد لله كنتي بسلامه، تربى في عزكم وتكون من الذريه الصالحه ان شاء الله ومن اهل الجنه. بشرى وخديجه البنات كيما عينيا بجوج، ما يمكنش تستغناي على شي عين من عويناتك كما كنقولوا. دائما كنلقاهم في كتافي في البدايات، كنعيط لهم كيفاش نديروا هذه المونتاج لهذه، كنسولهم على اي حاجه اي استفسار كنلقاهم في جنبي دائما تيسولوا عليا، تيخاصموا عليا بعض الاحيان البنات. الا ما نكذبش عليكم الا شافوني هكا تكاسلت او لا شافوا شي فيديو ماشي هو هذاك ما عجبهمش، لا حنان ما ديريش هكا ديري هكا. كنشكركم بزاف من هذا المنبر. وكذلك كنبغي نشكر قناه ديليس فاطمه زهراء ام روان اللي عرفتني على نصائح خديجه، كنقول لك اختي العقوبه ليك. كذلك قناه عالم ام كاميليا خديجه ماما النقاشه اللي جات عندك حتى للدار وكبرات بيا ونقشت الوالده ونقشت لها كهديه، ما بغاتش تاخذ من عندي حتى شي حاجه البنات، وجات يعني جات بواحد النيه صافيه. الله يعمر ليها الدار، ماشي يعني جات باش نقولوا زعما باش تشهر اولا باش تعرف، لا بالعكس جات مسكينه وقالت لي انا جايه عند امي ودائما كتسولني عليك ماما، كنتمنى ليها النجاح. كنبغي نوجه واحد التحيه لقناه حليمه نونو حلومتي ربي يحفظك ليا. كنتمنى نكون ما نسيت حتى شي وحده البنات، سمحوا لي غنطول عليكم في هذا الفيديو، ولكن ضروري خاصني نشكر وضروري خاصني يعني الناس اللي داروا معايا مزيان، فضروري خاصني كيفاش نقول لكم خاصني نشكرهم
ولو يعني بكلمه بسيطه. المهم البنات هذا كما قلت لكم الخدمه ديال عامين وشهرين الحمد لله والشكر لله. قناتنا عالم وصفات نونو كبرات الحمد لله ومازال تكبر باذن الله. الله يسر ليا وليكم الجميع. كنستسمح منكم شي نهار الا قلقتكم شي فيديو او الا درت لكم شي فيديو واخا ما عجبكمش واخا ما كانش في المستوى اللي بغيتوه نتوما، ولكن رغم ذلك كتدعموني ورغم ذلك نتوما في ظهري ورغم ذلك استفدت منكم كما استفدتوا مني وكتقولوا لي يا حنان ما تجاوبيش على الانتقادات. بطبيعه الحال الانتقادات السلبيه ماشي الانتقادات البناءه. الانتقادات البناءه كتزيدنا للقدام، اما السلبيه فتعلمت منكم نخليها ورا ظهري لانني كنت جاوب واحد المره اولا زوج ومن بعد صافي ما بقيتش كنجاوب. سمعت كلامكم لانكم خواتاتي يعني باغي مصلحتي. كنشكركم بزاف الله يخلي لكم وليداتكم. كذلك لو ليفرور اللي جاب لي اليوم هاد الدرع هذا كي شاف الكارطون مكتوب فيه يوتيوب قال لي واش نتيا في اليوتيوب يوتيوبر؟ قلت لي قال لي مرتي انا ديما يعني كل نهار كتدخل اليوتيوب غادي نقول لها تتبعك عطيني اسم القناه ديالك. عطيته الاسم قلت لي مرحبا بها تشرفني وتنورني. قال لي واش تقدري ديري لي شي ديديكاس انا سميتي مراد فديديكاس ليك اخويا مراد الله يخلي لك الزوجه ديالك ولا عندك شي وليدات الله يخليهم لك. كنبغي نشكر كذلك عائله الزوج ديالي اللي تا هما كيساندوني وكيتبعوا الفيديوهات ديالي ودائما تا هما في كتافي الله يخليهم ليا. كنظن ما نسيت حتى واحد. شكون ماما؟ جميع الاخوات. ماما كتقولي عندك تنساي شي وحده. جميع الاخوات اللي كيخرجوا يفيلميو معايا وحتى نتوما خواتاتي اللي ما كتخرجوش تفيلميو معايا اللي كيخرج يفيلمي معايا كاينه فايده كاينه ليندا كاينه هند كاينه نتيا كاينه الاخت حياه كذلك كاينه هند لا كلاس. مهم الا نسيت شي وحده تسمحوا لي ما بغيتش نذكر شي ونخلي شي وانما هادو اللي ذكرتهم غير اللي تنخرج نفيلمي معاهم وانتم راكم متبعيني عبر الشاشه من بيوتكم فانتم في قلبي وعلى راسي من الفوق. النصيحه اللي غنقدم مبتدئات الى غادي يتفرجوا في هذا الفيديو ها هو المثل قدامكم ليكزامبل قدامكم البنات. ها هي تعب ديال عامين وشهرين. يوتيوب كيبغي الصبر والصبر والصبر. انتقادات يعني اللي كتهدمك خليها ورا ظهرك زيدي لقدام. يكفي تكون قناتك هادفه عندها واحد المحتوى نظيف ويعني كتخدمي بذمه كما كنقولوا كتخافي الله فاكيد الله غادي يكون معاك. انا فرحانه بزاف. هذا كنهديه لكم وحده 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 وحده. ما بغيت ننسى حتى شي وحده كل وحده بسميتها في جميع انحاء العالم. نخلي لكم كمينه تقول لكم كلمه اخيره باش ننهي معكم هذا الفيديو. وبنياتي تتوما بغيت ان شاء الله شي نهار نفرح بكم كما فرحت بحنان بنتي. فرحانه الوالده اليوم والله الا فرحانه. وفين هي الزرد اختي؟ ويلا بدينا الزرد تاعي طيري جايه عرقانه ما عرفتش علاش. انت هي الزرده ديالي امي انت. الله يرضي عليك بنيتي الله يسهل عليك. انت هي الزرده ديالي والله يسهل عليكم بنياتي وكنبوسكم كاملين وبوسوا لي وليداتكم وكاع اللي كيسلم عليا حتى انا كنسلم عليكم كلكم ان شاء الله. في عاشوره بنيتي غادي ندير واحد الفيديو هاي وغتشوفوا عاشوره تاع امكم مينه ديال العبديه كيفاش غدوز ديال التقاليد ديال الناس عبده. تحيه للناس عبده اصل تاع با الله يرحمه ان شاء الله. غادي نديروها بنياتي وتشوفوها معانا ان شاء الله. تحيه للناس عبده وتحيه للمغرب كامل بنيتي والعالم العربي والعالم كامل باسره. وكنبوسكم بنياتي كاملين والله يرضي عليكم. تصبحوا على خير من عندي. المهم البنات نتمنى نكون ما نسيت حتى شي وحده. اللي نسيتها تسمح ليا. انا ذكرتكم كاملين كلكم على راسي من الفوق. استسمح منكم كنشكركم على دعمكم. ربي يخليكم ليا. ان شاء الله نكون دائما عند حسن ظنكم ونعطيكم ما احسن وما اكثر باذن الله. ودائما الفائده شعارنا الفائده تعم الجميع والبساطه عنواني. ما كاين ما احسن من البساطه. بالنسبه للبنات المبتدئات ما عمرك تصنعي ولا تكوني مغروره. خليك دائما في صباغتك واكيد الا كانت نيتك زوينه الله غادي يكون معاك. هذه اللي غادي نقول لكم وان نصركم الله فلا غالب لكم. صدق الله العظيم. غادي نقول لكم البنات هذا الفيديو ديروا ليه لايك بزاف الله يرضي عليكم باش يطلع لي هذا الفيديو. ما تنساونيش من اللايكات وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب. وكذلك اللي ما انضمش لوصفات نونو يضغط على الزر الاحمر تحت الفيديو. غادي نشكركم على المتابعه. دمتم في رعايه الله والى فيديو قادم باذن الله. مع السلامه. احبكم في الله.